الأمير عبد الرحمن بن مساعد بن عبد العزيز يطلب الدعاء بسبب وضعه الصحي، نوبة سعال شديدة، وهذا ما كشفه. 20 سنة قدام أو 30 سنة قدام أو 50 سنة قدام. شارك الأمير السعودي عبد الرحمن بن مساعد بن عبد العزيز تغريدة عبر حسابه الشخصي على تطبيق إكس طلب فيها الدعاء من محبيه، وفي التفاصيل كتب الأمير: أعاني من أسوأ نوبات السعال مرت علي في حياتي بسبب التهاب الجيوب الأنفية المتكرر. أحبتي لا تنسوني من دعائكم، لا أراكم الله مكروها وفي مرضاكم، لا حول ولا قوة إلا بالله. قالوا من جميع مكونات المجتمع السعودي، بجميع فئاته، آمنوا بمشروع. وكان قد كشف الأمير السعودي عبد الرحمن بن مساعد بن عبد العزيز عن تعرضه لوعكة صحية، وذلك عبر صفحته الخاصة على مواقع التواصل. وكتب الأمير: في كل وقت من هذا العام ينتابني سعال حاد جدا من الحلق وليس الصدر، وهو مزعج لدرجة لا تطاق، يستمر لنوبات على مدار اليوم ويسبب ارتفاع في الضغط، ولم أجد له علاجا. الحمد لله على كل حال، لا تنسونا من دعائكم. وفي وقت سابق دخل الأمير عبد الرحمن بن مساعد في سجال مع مستخدم لمنصة إكس حول الوفيات التي شهدها موسم الحج هذا العام، إذ نفى الأمير أن يكون قد سخر من الحجاج، مؤكدا أن سخريته كانت مما وصفها بفيديوهات مفبركة. وبدأ السجال عندما أعاد الأمير عبد الرحمن بن مساعد نشر تصريحات لوزير الصحة السعودي حول عدد الوفيات في الحج، وأن الحجاج الذين دخلوا بدون التصريح لم يلتزموا بالتوعية وقطعوا مسافات بلا مأوى. رد الأمير السعودي على هذا المنشور بالقول: أنت تكذب وتعلم أنك تكذب، سخرت من مقاطع مفبركة، اعتذر من أصحابها عنها، وسخرت من أناس يرتدون أحراما وجينز يتحدثون لقنوات مغرضة على أنهم في الحج، وأوردت صور وأمثلة لذلك كحاج على كرسي متحرك يغطي وجهه ويقال عنه متوفي، والحجاج يمرون بجانبه بلا مبالاة وكأنه ليس حاجا فارق الحياة. سلاما أيها الوطن الأعز، بفضل الله والله. وتابع الأمير قائلا: لم أقل أبدا أن ليس هناك وفيات لحجاج رحمهم الله، أوضحت أن الحج بلا تصريح وغير النظامي أدى لوفيات من كبار السن وذوي الأمراض، لأن التعرف عليهم ورعايتهم وتقديم الخدمات يصبح في غاية الصعوبة، كما وضحت وزارة الصحة. وأردف قائلا: أما قولك أنهم ماتوا بسبب الإهمال فهذا ينفيه المنطق، وتصريحات دولهم واعترافهم بأنهم إما حجاج غير نظاميين أو ممن تعاملوا مع شركات سياحية في بلدهم هي من أهملتهم، وأوقفت تلك الدول هذه الشركات وأظهرت بيانات بذلك، وأحالت مسؤولي الشركات للتحقيق وفق بيانات صدرت من دول تلك الشركات. ولن أدعو الله أن ييسر أمور الحجيج ويجعل حجهم مبرورا. تابعوا كل الأخبار الفنية من خلال موقعنا جديدها.com، واشتركوا بقناتنا على يوتيوب لتصلكم أخبار الفنانين.